أهلا بكم مشاهدي ومتابعي قناة موروكو ستاد الكرام على يوتيوب. نقدم لكم اليوم تحليلا معمقا ومفصلا لأحدث التطورات الجارية في مشروع تطوير ملعب طنجة ابن بطوطة. هذا الصرح الذي يتجه بخطوات حثيثة ليصبح من أفضل الملاعب الإفريقية التي خضعت لعملية تطوير حقيقية ملموسة على أرض الواقع وليس مجرد أعمال تجديد عادية. فبداية من الهيكل الإنشائي تستمر عملية تسقيف الملعب الكبير في التقدم، حيث بدأت ملامح الشكل النهائي للسقف تتضح شيئا فشيئا بعد تركيب 18 قطعة من أصل 60 قطعة مخصصة للتغطية الكاملة. وتتم هذه العملية بشكل تكراري يتم فيه رفع المشمع الأبيض أو الشفاف بواسطة الأوناش خفيفة الوزن بعد إخراج الأوناش الضخمة التي كانت وظيفتها رفع الهيكل المعدني. ويستمر هذا العمل جنبا إلى جنب مع تركيب القطر الخاص بتجميع وتصريف المياه. وهنا تبرز نقطة فنية هامة، وهي أن هذا الغطاء الشفاف يسمح بمرور ما بين 12 إلى 15% فقط من الضوء، وهي نسبة غير كافية على الإطلاق لتغذية العشب بعملية التمثيل الضوئي. ولهذا السبب يتم الاعتماد بشكل مكثف على الإضاءة الصناعية فوق الأرضية لتعويض النقص الحاد في أشعة الشمس. ومن المتوقع عند اكتمال سطح السقف أن يصل الظل على أرضية الملعب إلى ما يقرب من 75%. ورغم هذه التطورات الملموسة في التسقيف، لم يتم حتى الآن عمل أي لحامات ما بين الفواصل الخاصة بأغطية المشمع. وعلى صعيد المحيط الخارجي، بدأت أعمال الخرسانات الأرضية المسلحة بالألياف في ساحة الجمهور بالانتهاء تدريجياً، باستثناء أجزاء بسيطة توقفت مؤخراً بسبب إنشاء البوابات الإلكترونية المتواجدة على مداخل الملعب في المحيط الخارجي، والتي تشهد بدورها تقدماً ملحوظاً في الانتهاء من إنشائها. كما تتقدم أعمال التشطيب الكامل للواجهات الخارجية باستخدام ألواح الألومنيوم، ونرى استمرارية وسرعة عالية في تغليف الجزء العلوي من الواجهات. أما فيما يتعلق بالطرق، فقد تم الانتهاء من أعمال الأسفلت للطرق الرئيسية في المنطقة الغربية، سواء تلك التي تؤدي إلى منطقة الVIP أو المنحدرات المخصصة لنزول حافلات اللاعبين وسيارات الإسعاف إلى أرضية الملعب. وفي المنطقة الخارجية الغربية لوحظ وضع غرفتين مكشوفتين للسماء تم تخصيصهما لوضع الشلارات الخاصة بتبريد الهواء. وقد تم اتخاذ هذا الحل الهندسي المبتكر لأن المساحات المعتادة فوق الأسطح لم تعد متاحة، وذلك بسبب إنشاء غرف سكاي بوكس العلوية الجديدة. فيما تبقى شاشة العرض الخارجية غير مركبة بالكامل حاليا، وتم تغطيتها بجوانب غلاف أسود مؤقت على أن تستكمل هذه الأعمال بعد كأس إفريقيا. وبالانتقال إلى داخل الملعب، نجد أن وعاء الملعب يتكامل يوما بعد يوم، وقد تم الانتهاء من كافة البنود والتشطيبات الداخلية بشكل كامل بكل وظائفها وباللمسات المغربية المميزة. وتم إدخال آلة الفار المساعدة أخيرا إلى الملعب. كما تم إزالة مضمار ألعاب القوى بالكامل وإضافة مدرجات سفلية جديدة، وهو ما فتح المجال أمام استغلال المنطقة الأرضية الواقعة بين المدرجات الأرضية لإنشاء غرف ضيافة مكيفة سكاي بوكسز هوسبيتاليتي، والتي تهدف إلى زيادة أرباح ودخل الملعب. ويختلف هذا التصميم عن ملعب لا كورتوخا الإسباني الذي اكتفى بإنشاء المدرج كقطعة واحدة. أما فيما يخص أرضية الملعب، فقد تمت إزالة العشب الاصطناعي المؤقت من محيط المستطيل الأخضر لاستكمال تجهيزات كراسي الاحتياط وغيرها، ومن ثم تم فرد النجيل الصلاعي في محيط المستطيل ليكتمل الشكل الداخلي. وهنا يجب التنويه إلى أنه تم الحفاظ على المسافة الدنيا بين المدرج الأرضي والمستطيل الأخضر، وهي المساحة المخصصة للإحماء والمصورين والصحفيين، مما منع النزول بمنسوب أرضية الملعب أكثر من اللازم لضمان توفر هذه الحدود الدنيا للمسافة المطلوبة هندسياً. وأخيراً، وبالرغم من أن هذا التطوير يعد حقيقياً وملموساً وينافس الملاعب العالمية، إلا أن إجراءات السلامة في محيط الورش أثارت الجدل بعد وفاة عامل إثر حادث انقلاب شاحنة كانت تقوم بتفريغ الأتربة بالقرب من الملعب. وبناء على كل هذه التفاصيل الهندسية المعقدة والتحولات في البنية التحتية، هل ترون أن الحلول المعمارية التي تم تطبيقها كوضع غرف الضيافة تحت المدرجات الأرضية وتغيير موقع أنظمة التبريد تمثل أفضل القرارات الهندسية لضمان كفاءة تشغيل الملعب على المدى الطويل؟